الله الرحمن الرحيم. أثمن هذا اللقاء، لأن اللقاء في حد ذاته هو إيمان بالحوار وبأهمية الحوار. والمغاربة كانوا قديما يؤمنون بالحوار والتفاعل مع الآراء، ولذلك كان الأغراب وكان غير المسلمين يأتون إلى مساجدهم ويناقشونهم. الأب سيلفستر الثاني جاء إلينا وبقي في القرويين وعايش العلماء وأخذ منهم ولم يشعر منهم بأي انصراف، لأن هذه طبيعتنا. ونحن الآن نعتقد، وهذا لا بد أن أشير إليه، إلى من يتحدث وإلى من سيتحدث في المدن. المغرب ولله الحمد قد حقق مكاسب جيدة على مستويات عديدة، كلها مستويات نحن نرى الآن ما يقال وما يدبر وما يكاد به المغرب، نعرف ذلك. المغرب الآن كل يوم نرى فيه جديدا. خطابات جلالة الملك تتحدث عن دعم الأشخاص الذين لا يجدون مأوى ومسكن، هذا شيء كبير. مجموعة كبيرة من المبادرات الملكية التي تدفع في اتجاه الانسجام والوئام. هؤلاء الذين سموا بالمكفولين، مكفولين الأمة الآن، وأشياء كثيرة لا يمكن الآن حصرها. نريد أن نكون عملنا هذا تتويجا لكل هذا، لا ننتهي إلى الخصومة. الذي يريد الخصومة يريد شرا بالبلد. أنا قلت في مكان آخر: المغرب أكبر من المدونة ومن غير المدونة. نبقى دائما منسجمين، نبقى متفاهمين، أصدقاء، ونحن نطلب وننشد الحق، وما كل الحق الذي نريده يتحقق. هذه المدونة التي نوقشت الآن، بعضها نوقش كلماتها، كانت فيها أطراف، وأنا أقول الآن جميع الأطياف السياسية كانت مشاركة فيها. ما كانتش مدونة الفقهاء كانوا طيفا، وكان فيها الناس من السياسيين ومن رجال القضاء ومن الحقوقيين، وساهموا واشتغل الناس عليها لمدة 3 سنوات. ما كانش شيء، ثم العمل لم يكن سهلا. أنا أرى كيف كانت تناقش الأشياء بكل عمق وبكل توسع. معنا الأستاذ إدريس الضحاك الذي أعتبره مرجعا وقامة كبرى في المغرب، وله قدرة هائلة على التوفيق والجمع. وحقيقة قضينا 3 سنوات كلها حوار، إلى درجة أن البعض كان يقول نتمنى أن نعود إلى مثل تلك الحوار. على كل، فنريد أن تكون هذه البوصلة، وهي المحافظة على الوئام الاجتماعي. وبعض العلماء قبلوا أو سلموا بعض، مع أنهم لا يقولون بذلك في أقوالهم العادية. في باب الطلاق يعرف الأستاذ ضحك وهو الشاهد على ذلك أننا تناقشنا فيه مدة طويلة في مكان، ثم انتقلنا إلى مكان، ثم انتقلنا، لأن هناك احتساب مدة الطلاق، وهي المشكلة التي لا زالت قائمة الآن في القاهرة في مصر، وفيها علماء يتحدثون. على كل حال، نحن كنا نرغب أن يكون هذه حاسمة. أنا أتساءل الآن: إلى متى سنستمر دائما نناقش المدونة؟ متى نستمر؟ إلى ما لا نهاية؟ أي هل هناك نموذج لم نبلغه ولن نبلغه بأي حوار، لا بهذا ولا بالغير؟ أننا سننتظر، بمعنى أنه هنالك شيئا لم يتحقق، يعني نموذج آخر. أما إذا تعلق الأمر بالنموذج هذا المغربي الذي يوافق أو يتوافق عليه الجميع فقد تحقق بلا شك. كل مرة يقولون هناك مستجدات، بالضبط يجب أن تغير المدونة. أنا أتساءل، مستجدات هي أن عندك الآن منذ 20 سنة الآن عندنا حقيقة تغير في عدد النساء اللواتي أصبحن عالمات كبيرات. تعرفون أن كل مجلس علمي الآن فيه 4 ديال العالمات، في عدد الحافظات للقرآن، في عدد القارئات، عدد الآن أنا أقول بأن غادي يصبحوا أكثر من الرجال. وأنا أعي ما أقول. المرأة الآن ظاهرة بتدين قوي جدا، الشباب كذلك متظاهر بالدين. نحن كل مرة ربما نكون في مباراة للكرة في قطر فنكتشف شيئا كبيرا، فالناس يتساءلون لماذا يسجد هؤلاء. هناك من رفض هذا، ولكن هذا هو الوضع. لذلك لا نتحدث عن مغرب افتراضي. هؤلاء الذين رأيناهم، هؤلاء النساء الفاضلات اللواتي وجدناهن في هذا الزلزال الأخير، نموذج طيب. هل رأيتم منهم امرأة لها قول في دينها بغير ما يجب أن يكون على القول؟ كلهن راضيات مسلمات كذا. هذا العمق المجتمع. ولذلك أنا أقول في نهاية المطاف، ماشي في هذا
أنا يبدو لي أننا في حاجة إلى مرصد أو إلى مؤسسة تضم الجميع، ما يكونش طيف واحد يقعد تما ويقول انتم لا، تضم الجميع من هذا الطيف من اليمين ومن اليسار ومن الفقهاء من كذا، ويفكرون عبر السنة وبدراسات. ما يتكلمناش شي واحد من راسه تغير ما تغير، يعطينا معطيات كل سنة نكون هي، لأن كاين جهات الآن تقوم بهذا العمل نسبيا، وزارة الشؤون الاجتماعية والسي الحليمي يقوم بشيء، ولكن نريد جهازا متخصصا محايدا ليتحدث، باش ما يجيش واحد عنده مقولات معينة ويريد أن يتخذ هذه المدونة دائما سبيل إلى. على كل حال حينما نصل وسنصل بشكل ذلك يشعر الناس بأنهم يطمئنون. الآن هذه احنا الذي نعيش أيضا الفقهاء والمجالس العلمية تعيش أنا لا أتحدث الآن باسم المجلس العلمي الأعلى، هذه بين قوسين باش ما نحسبوهاش على المجلس العلمي، بحكم أنني دعيت فقط، وأن هذه السيدة إدحلي استجبت لها لأنني رأيت فيها من إصرار المرأة المغربية الشيء الكثير ومن عزمها، فلذلك لم أكن لأخيب ظنها حتى حينما استدعتني إلى أكادير، وذهبت في ظروف شاقة جدا فقط لأنها استدعتني، فقلت هذه امرأة تدعوني لا بد أن أستجيب، هذا الأصل. وإلا فأنا أتحدث بصفة حرة الآن، حتى لا أحمل كلامي جهات أخرى، لا المجلس العلمي ولا أي جمعية ولا شيء. أنا أقول ما أراه. أقول الآن القانون كما هو، القانون في الظروف العادية هو منبثق دائما عن فكر الجماعة، عن ضمير الجماعة. القانون الحقيقي الذي ليس مستجلبا ولا مفروضا هو ينبثق من فكر الجماعة. لنعد إلى الجماعة، إلى الأمة المغربية، إلى أن نذهب إليها في الجبال، في الوهاد، في هذه الأماكن التي كانت لدينا مجهولة لولا هذا الزلزال ما عرفناها، ونسألها كيف تفكر وكيف تنظر وكيف ترى الأسرة وما هي مطالبها، وبعد ذلك نجمع من خلال ذلك شيئا نسميه مطالب المرأة. أما الناس إذا كانوا في شي مكاتب خاصة ولا في الرباط ولا في الدار البيضاء، راهم يتكلموا على الدار البيضاء والرباط فقط، ما يقولوش المرأة كاملة، لأن المرأة لها مشاكل أكبر من هذه وأعوص. أنا أسأل، هل حينما نقدم قضايا المرأة نكون فعلا نبحث عن قضايا المرأة ونحن نصور؟ أنا نقول لكم عندنا الآن 8 الملايين ديال النساء ماشي رجال، عوانس لا تسمع عنهن حديثا. مالو هذوك مشاو ديروا شي حاجه، فكره. انا اعتبر ان اوروبا كانت استطاعت ان تخفف من العنوسه لما كانت تمكن الذي يتزوج امراه منها من الاقامه. احنا ما درنا والو، راك يعني حتى تموتي هكذاك. حنا نتكلموا على امراه ربما لها مشاكل ربما اقل من هذه فداحه وخطوره، كاين مشاكل كبيره جدا للمراه، ولكن نحن نتحدث عن المراه الان في علاقتها بالزوج، وهل نبيح هذا أو نمنع ذلك. أنا المرأة الآن لا يضيرها كثيرا أن تتفق مع امرأة أخرى ومع رجل باش يكون تعديد، لأن احنا بعض الناس يقول لك تعديد الزواج ما يمكنناش هذه نهضروا فيها. هذا تعديد الزواج أنا نبغي نقول فيها على الفكرة، دارك تهضر بعقلك قول كلام آخر. إذا كانت المرأة المغربية التي هي الآن شلاء في البيت، أنا نعرف حالات والرجل يريد أن يتخفف من هذه الحالة ويريد أن يستعين فيتزوج امرأة، فيكون الرضا التراضي بين الزوج والزوجة المريضة والزوجة الثالثة. شكون اللي باقي خاطره؟ شكون اللي يضع له شي حاجة باش يقول لا يجوز؟ إلا إذا نديروا شي قانون صارم فيه غير الممنوعات. ممنوعات أنا نقول القانوني رجل القانون كله. علاش تفرق؟ نحنا درنا واحد القضية ونقول لكم المدونة راه صعب أنك تلغيها وتبقى معتدل، راكم صعب. إذا تمشي لواحد الجهات فعلا وتفرح شي واحد يصفقوا عليك ولكن باش تقول امرأة عندها 17 سنة بغات تزوج تقول لا حتى تولي 18، شنو هذا روبو ولا شنو؟ 17 وجدت وعندها وضع ديالها وعندها هذه المرأة الآن اللي تبيع كلينكس، إلا جاب لها الله راجل نقولها لا قعدي تماك تكملي هذه السنة ولا تشتغل في البيوت ولا نراعي. ولذلك احنا وضعنا هذا الأمر في يد القضاء، وعندنا ثقة في القضاء، والقضاء مفروض فيه الاجتهاد، يجتهد يبيح واحدة ويمنع أخرى.
ولكن ما نجيوش نستبقوا القضاء قال كل 18. لا. انا نقول لكم هذه الهضره ديال 18 لان انا ولله الحمد كتبت كتابا من هذه المناقشات اللي ربما صدروا، انا ما كنتش باغي نشر فيه 430 صفحه. يلا البارح انا اللي خرجته، يلا عطيته شافوا شي واحد، ولكن غادي نطبعوا. نقول ماشي احنا متوافقين على كل حاجه. مثلا انظرونا الى هذه شبكه الزواج، اعمار الزواج في العالم كله. هل العالم كله يلتزم ب 18 سنه ولا لا؟ واش ما يخفضوش شويه؟ اسبانيا ما كاينش، في المانيا ما كاينش. قولوا لنا واش كاين باش نعرفوا، ما نبقاش نديروا شي اعذار. لا هذه امراه الا ما تزوجت ما تكونش في المدرسه ما مزوجه ما في المدرسه، راه كاع بجوج، راه في المزبله تجمع الزبل. ولكن نكونوا واقعيين، ونحن نريد ان نصل الى هدف نصل اليه بطرق صحيحه وسليمه. انا لا اقول بتزويج القاصرات، ولكن الفتاه اللي عندها 17، ايش الفرق ما بين 17 و 18؟ 17 قاصره و18 ماشي. وحنا في يومنا احنا في الدستور ديالنا تحركنا هذا عده مرات. مره كنا نقولوا 16 سنه ولي العهد، ثم من بعد ولينا قلنا 18 سنه وتحركنا ومشينا، كنا 18 ولينا 16 في مرات ثم ردينا. هذا كله من اجتهاد جميل، ولكن ما نجعلوش على حاجه نقولوا اما هذه ولا ما كاين والو. انا اقول لكم في الافكار اللي مازال دقيقه او دقيقتين استاذ همزه. واش انا كنت ندير انا خصني نكمل هذا الشيء اللي قلت لك. لا غادي نكمل الهضره ديالو غير تهنوا مع المساواة في الوقت ايضا. هما يهضروا قبلنا. على كل انا ماشي نقول الافكار اللي يؤخذ بها بهذه الحده هي التي لا تضر، اما كل فكره تؤخذ بالمرونه ويمكن وكذا ممكن وضع المجتمع. ماشي الناس كلهم درجه واحده. كاين نساء في حالات من الضيق لا مزيد. هذه تعديد الزوجات انا اتساءل عنه، واحنا معناه احنا ناخذ به، نحن لا نريد هذا التعديل لمجرد التعديل. شحال من واحد يجي عندي اصدقاء ديالي يقول لي اريد ان اعدد، تقول لك انت مع زوجتك مزيانه، انا نقولها لكم هذا احنا نفتي به في المساجد. راك اذا خصك على الاقل انت عندك امراه مهني وبعد ما وريح لا تدور على مشاكل، لان كاين مشاكل غتكون. ولكن في نفس الوقت لا اقول بان الله تعالى اخطا لما قال فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، ونقولوا نحن لا نحرم حلالا. كاين تناقض كاين. انا خليه غير نتكلم ثم بعد اللي بغى يقول شي حاجه الله يعاون. غير يكون تفاعل مع القاعه. لا انا مانيش نتصور بان كل واحد غادي يكون موافق معايا. انا نقول لكم ما اعتقده انا. عدم تعديد الزواج هو واحد النفاق عالمي. ما هو اغلى مخطوط تحتفظ به خزانه ريتشيليو في الكتابه الباريزيه. هو مخطوط يتحدث عن معاشرة رجل كازانوفا للنساء 556 امرأة مرت في حياته، واعتبر هذا شيئا كبيرا. هل ننكر أن هناك سياسيين من برلسكوني فمن بعده ما نذكرش يمارسون هذا يوميا، ويقول لهم هذه حياتنا الخاصة. ما اللي خرج بالموبيلة وشدو قال له ماشي شغلك فيها، ولكن ما تعاملناش على اساس ان عندك اسره وحده ومن بعد وتخفي امراه. هذه بنت ميتيران الان تشكو تبكي ولها الان نشاط كبير لان والدها. هذا الشيء راه صح، هذا ماشي اللعب، هذا اللي كاين في العالم. اذا هما دسوا هذا الشيء حنا نقولوه الان. حنا نقولوا الناس اذا كانت لهم ضرورات وكانت لهم هم ما نديروش واحد الشباك هنا بحال الشيء ديال كوريا الشماليه. ممنوع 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 ممنوع. ما يمكنش تكون هذه اسره. هذا نحن نعطي المراه ما يجب علينا ان نعطيها، ونعطي الطفل. انا نقول لكم واحد القضيه. تكلموا على انا اعيش في المجتمع. انا احنا لاننا نتلقى اسئله يوميا، طلاق وتطليق يوميا ومشاكل كبيرة جدا. أنا نشوف هاد الأطفال الذين يتولدون من غير علاقة شرعية، فين يمشوا؟ هذوك ناس، هذوك بشر يستحقوا العناية. أنا ماشي حتى نجي نتكلم عليهم في واحد المحاضرة، لا أنا مشيت عندهم. وغادي نقول لكم واحد القضية. أنا أول إنسان بنى مؤسسة لاستقبال هاد الأطفال المتخلفين، أنا بنيتها.
ماشي من هذه القضية، مما أفهمه في ديني، لأنني في ديني أن الرجل إذا مر بإنسان بطفل لقيط ولم يلتقطه فيعتبر قاتلا له. هكذا نفهم أنا في الدين ديالي. ولكن فرق كبير بأنني نتحدث عن هذا الموضوع حديثا في مناسبات ونمشي. لا، يجب أن نقول أن هؤلاء جزء من الواقع، وفيهم أطفال، فيهم نساء. هاد الأولاد هادو، وأنا نقول لكم شر حياة يحياها الإنسان هو هذوك الناس. تصوروا كيف أن وزارة الصحة لا تعتبرهم نزلاء عندها، لا تمنحهم حليبا. تعرفون ماذا يتطلب تربية الولد من المراهم ومن الأدوية؟ أبدا. الناس محسنون يتكفلون، بعض المرات يعزوا، بعض المرات أنا نعرفهم باللي كثير. وأنا نقول لكم خرجوا لهذا الشيء. قبل اللي بغى يهضر في المجتمع يمشي للمجتمع، ما تكونوش غير في الرباط. فشو ندخلوا لهذه المستشفيات وشوفوا كثير من هؤلاء الأطفال يموتون بسوء التغذية. استاذ بن حمزه، بانه الوقت ولو كاين تدخلات اخرى فيما بعد الى كان ممكن. انا ما غاديش ندخل من بعد صافي. لا ماشي انت استاذ. لا كاين متدخلين اخرين موجودين شحال. اذا كان ممكن نختموا ونخليك استاذ. بارك الله فيك. انا شوف دعيت الى الكلام ان تكلموا، حضرت هذا الكلام واقول بالمساواه مع المتدخلين الاخرين ايضا. كلمه غير قاعده صاحبي الله يهديك، خلينا فاسد. باش نهضروا شي هضره اخرى. لا، انا نقول لك هذا شيء يجب. إلا بغيت تقول لي اسكت باش لا قول لي اسكت انت. لا انا اشتغلت على هذا الموضوع 20 سنه لا بطبيعه الحال. ايوا خلينا نهضر الله يرحمه. لا ولذلك اقول هناك اشياء كثيره. الله يخليك استاذ حمزه. اشياء كثيره اقولها. غير ممكن نحن ملتزمون بان ننشئ مدونه، ومدونه يقبلها جميع المغاربه، ماشي طيف مغربي معين يجرجرنا يقول لك خصكم شي هكا ولا. ثم تكون تحظى برضا كاع الناس عموما، ماشي رضا الناس غاية لا تدرك. وفي نهاية المطاف حينما تكون متوازية تحل الإشكالات المسطرية التي تحدث عنها الأستاذ هذه لا حديث عنها. إذا كان هناك نقص، وإحنا فعلا نقص في القضاة، نقص في التكوين، نقص في المحاكم، هذا ماشي مسؤولة عنه المدونة، مسألة عنه وناس آخرون وأطراف. فلعل هؤلاء يأخذون العبرة من هذه ويقومون من أجل ما هو من قبيل سد الخلل الذي هو من قبيل التطبيق والتنفيذ. إذن هذه أنا غير نقل واحد الكلمة، كلام كلي احنا نسمعوه. يجب سياسيا أن نخرج الزوجة من بيته. هذيك الساعة تناقش. علاش طلعت هنا إلا ما نقولش أنا هذا؟ معنى هذا أولا نحن نعطي المرأة، ويجب أن يفرض لها القاضي الحق المستحق وهي تأخذه، حق في النفقة، في الإسكان، في الرضاع، في معروف. ولكن يقول لك لا أنا داك الشيء ما يكفينيش، خصني نخرجه من دارو ونقول له هذيك الدار. هذه الدار الآن المنزل اللي عندك أنت فيها غير حق الأولاد. إذا كانت عندك فيه مكتبة، إلا هو فيه آثار تراثي ديال جدادك، إلا فيه مسبح، إلا فيه كل شيء نعطيوها لهاد الأولاد. ونقولوا الآن كما نحن نسمعوا وهذه المدونة لا تمنع منه أن تتزوج المرأة ولها الحضانة. ممكن هذه ماشي مستحيلة. زيدت ثم نقولوا لا نقتسموا معهم الثروة. ما خليتوش الأسرة، ما غاديش تبقى الأسرة، ما غاديش الأسرة. الآن أنا نقول باش نختم الكلمة ديالي، وأدعو من يتناول موضوع الأسرة يتكلم مزيان. نحن دخلنا في واحد البحر ديال التطليق والطلاق. ما بقاش عندنا طلاق، ولا عندنا طلاق هذيك الذاتي اللي يسميوه والتطليق الذي يوقعه القاضي، وهو لا يقع الا بائنا. حتى بعض الناس بعض الذين يطلقون لا يعرفون انه طلاق بائن ويحتاجوا الى صداق جديد. ونحتاج الان تطليق عن طريق الشقاق، وتطليق عن طريق الخلع. 4 ولا طرق ديال ومتى نحتاج. والشقاق شنو هو؟ ما اكثر ابواب الشقاق. اذا ما قبلش المراجعه شقاق، اذا ما قبلش اضافه ديال ما نسميه شقاق، كاين 5 ولا 6 ديال الحالات ديال الشقاق. انا في نظري يجب ان ننظر فيها وننصف الرجل والمراه معا، ونحرص لان الا مشينا في هذا الطلاق ماشي هو المشكله ما هو الاولاد. هذا كل طلاق يخلفك مجموعه من الاولاد. فلذلك اقول نحن نحتاج الى تفكير. انا يمكن شي واحد ما غاديش يعجبو الهضره ديالي، وانا ماشي جيت انا مانيش مرشح لشي حاجه باش، ولكن نقول هذا هو الشيء الذي يقبل به الناس اذا كانوا ياخذون بمقتضى الشريعه في هذا الامر. وشكرا لك.